بسم الله الرحمن الرحيم دعاء نور اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا واجعل لي نورا أو الله place نور divine light in my heart eyes ears to my right and left above me and below me ahead of me and behind me and give me نور.